العائلة عند الحاج الأخضر مكان، والقسرة معاه عندها أوزان. لا فاميليا الآن. مش قدور راك رايح؟ راني شبله الحاج. واش بيك مسافر ولا؟ هذا اللي تقول خونا محمود كلشي ما دير انت الحاج. وشنو؟ ياك كيف واش دخل لي اللوطو مشيت عطية دراهم، عطيته 15 مليون تاع لاتين اللي كنت. كلامك راك تخنخن عليا، هضر مليح ولا واش كاين قدور؟ قال لي كاين affaire، عطيته 15 مليون. قال لي شكون هذا؟ محمود اللي قلت لي تربى عندنا. ايه ايوا هذاك قال لي 15 مليون، ومزيد نوري لك الحاج باش تعرف وين كنت دايرهم كل في بلاصة الدواء تاع عقلي. او عطيني اسكت الحاج، هذاك حرام عليا، تاع والله ما يحسب، والله حرام عليا. شوف الحاج، انا نوري لك الحاج، مشي حرام علي ما يخافش ربي هذا. لا الله هنا يا ربي، تلفني عقلي. وشنو هذا؟ تاع البسيكات، هذا تاع سالوه. هذو منين جبتهم هذا؟ هذو تما كنت داير فيهم انا 5 ملايين، وانا 5 وانا 5، وزاد هنا 5 هنا 5 هنا 5. سمعت انا قاعد عايش في الدار هنا وانت داير لي 5 خمسات هنايا ونسوفري هنايا، منين جاوك الدراهم هذو في داري؟ هذه كنت انت انا كنت باش نشري passeport مستقبل كاش ما وتدران تاع بكري، تاع قال لي بكري ما نعرف، قال لي ما راه يفوتوا انا شوية. العاد ها باش تعرف بلي ما نضيعش الدراهم. هذو راهم عندك. ما نضيعش انا، ندس انا الحاج نخمم بالمستقبل، والله لا حرام عليك. والله ما تحشم يا قدور، احنا عايشين هنا في الميزيريا نسوفريو. شوف سبحان الله، دراهم المرتاح ترى مش استغفر الله ربي ياكلهم المرتاح، تستاهل. احنا كنا في كون انا كون قلت لك سلف لي 10000 ما تعطيهاليش. انا خممت فيكم باش نعاونكم، كنت انا ندير بها passeport، كاش ما ندير بها صندوق ولا زوج صناديق تاع سردينه، كاش ما ندور على روحي غير قاعد وين عندي هذيك شوية تاع لاتيتو، والله انا قاعد نخمم فيكم. تستاهل والله حرام عليك. شوف يا ربي الله يجيبها له ان شاء الله يا ربي. لا عندي شي دعوه عندك. ودي ربي ودار لك الدعوة انت وجابها لك ليك انت الضربة، parce que انت تحشر وجاك لهم لك السيد. حنا رانا في الميزيريا هنا ناكلوا وانت يا سبحان الله مخبي 15 مليون. زاد عطاني كاغر، عطاني كاغر، عطيتها ال portable، قال لي نجيب لك واحد كيما هذا جديد من الفيترين. ها شوف الحال هذا هو النية تاعي انا زعق علي، عطاني كاغر ودرت. سبحان الله، وعطيت له انت امنته. إيه خليني الحال. الو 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 محمود، الو كاغط ما يهضرش. الو العرج هاو معايا هاو معايا هاو معايا. الو يسمع، هاو يسمع. قدور هاو هنا، قدور قدور. ايه دراهم انا نسمع. اي تصوني يا ست اللوطو تاعك، اي تصوني يا اي تصوني والله غي تصوني يا خا. جبتها مليحة بيضة، انت قلت له كحلة ولا بيضة؟ اللي كاين بيضة بيضة. ايه ما قالش كاع كولها. مليحة مليحة. الله اكبر. مالها؟ دارت accident. ايه عاودت العب. هاك هاك بهلول، نوض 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 نوض، 16 ما لا تربح، كسرت لي الدار. اخرج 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 اخرج. تضحك عليا. اخرج اخرج. انت الاعرج ماشي هو الاعرج. بسم الله الرحمن الرحيم. انت ماهوش عبد هذا نخبيك من هذا، انت ما تحشمش انت. هم هنا هاد هايلين هاد، ها خبيهم هنا. ها لا فين نلقاهم هاد الدراهم هو؟ والله غير حرت وين نلقاهم. شيخ ما رانيش مليح، والله ما راني مليح. واش بيه؟ شفنا مع هذاك يكلخني انايا. شكون هذا؟ حموده هذا اللي جا لهنايا، عباك باللي جبد عليا بمليون، والله غير مباصي. ضربك. ايه وكيف كلخني دالي مليون. شه. قلت له رجعوا لي، قال لي بدا يلعب لي. يا وشه، اقسم لك بالله غير جاتني شغل باردة، الحمد لله يا ربي. وكنت نتلاقى معاه نزيد نعطيه مليون واحد اخر، يا المشحاح يا المسمار. شه شه، عندك مليون وانا نسوفري. ها يا ودي انا فرحان كي داهم لك يا ودي. هذا هايل، هذا شوف طفيل هايل، الحمد لله. نصاب ينصب على النصبع، تنهار كامل تتفرحش في الناس. تستاهل يا المسمار يا القليل، تستاهل. normalement هذا normalement نجيبه هنا، هذا هو فيه الخير يجيب الصوارد كيما انت تديري. روح روح، تستاهل على قلبك. الشيء والله غير مباصي، والله غير نحكمو غير ندخل فيه. تستاهل الشيء اللي كاين مبرود. هي والله غير شوف واش لافالي غير يستاهل هذا. نهار كامل هو يشطح ويرقص. الشيء والله ما زيد ترفد بالراس. راهي هذه. الله يبارك، جاو يهبلوا في دين بنتي. الله يبارك، بنتي يدها زينة والمقايس زينة. مساء الخير عليك. مساء الخير. راكي لاباس؟ ça va خالي؟ راكي بخير خالك؟ والله غير لاباس الحمد لله. الحمد لله. راكم بخير؟ راكم لاباس؟ والله غير ça va الحمد لله. شفت قبل اليوم. اي الله يبارك. حبيت نسقسيكم. واش؟ اللي كان عندكم لهنا ضيف ولا وشنو واش كاين عندكم لهنا؟ حموده العوج. ايه حموده العوج. وحموده العوج هذا تعرفيه انت؟ كون ما نعرفوش لاه نجيبه معايا للدار. وين تعرفيه انت يا لاله؟ يا خويا اخي راه كان جارنا بكري وراني مرضعته. وشريت عليه الذهب انت؟ ايه normal. وانت؟ انا عطيته 7 ملايين. الله انا هادو باعهم لي 5. يا وعلى بالكم السيد ولا ما بالكمش بيه؟ السيد راه نصاب، راه سراق، les gendarmes يحوسوا عليه. يا حي حموده. يا وكي شافوه هنا الطاكسيات قالوا لي انا بلي انا جيت نجري له. قلت بالك نحكمو. حموده؟ اي حموده اللي ما على بالكمش. بصح تسالني انت، وانت تسالي اكثر. 7 ملايين وراكي فرحانة بروحك. يا حي يا حي. عندك هذاك الذهب انت راكي فرحانة بروحك. قال لي ذهب. شوفي مليح، شوفي يا لاله. عايروا قدامي. الحاج وين راه؟ غيقولوا لي الحاج وين راه parce que السكر بدا يطلع لي. ها؟ وراه لا وخرج الحاج. اقعدوا هنا. ما ابويا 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 ابوي على 7 ملايين اللي كنت دايرتهم للعقوبة. ابويا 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 على عوج الكرعين اداني 7 ملايين. تكلقت الحاج. والحاج. العذاوي. واش راك؟ لاباس يعيش. لاباس. واش؟ حبيت نسقسيك الحاج. نعم خويا. العوج هذاك. العوج. حموده. هي. تعرفوه ولا ما تعرفوش؟ كان عندك مربي معانا وداير كل شيء. ما على بالكش بلي الامة كامل راح تحوس عليه، الشعب كامل راح يحوس عليها. قول لي برك انت واش دار لك؟ انا يدي لي الحاج انا. يا حي الحاج نزيد لك حاجة ولا ما نزيدلكش معلومة في راسك؟ انا ما عنده ما يقضي لي إيه؟ parce que انا taxieur ومن بكري فايق. شوف طاكسي نعرف باللي طاكسي و clandestin ما تقدرش تكلخ له، هو يقدر يكلخ لك بس انت ما تكلخلوش. ما نكلخ له انا، هذاك يقدر يكلخ لي انا. نعرف. نزيدك واحد المعلومة. واش؟ شفت هذيك 5+1 هذيك؟ إيه؟ راهم داروا عليه ال réunion على بالك في العالم، على بالك ما بالكش. إيه؟ ال FBI هذيك راح تحوس عليه. شكونها؟ الاف بي باي. اف بي باي هذيك تاع العالم هذيك راهم يحوسوا عليه ما على بالكش. سيا والله كمان نقول لك الحاج، انا الله براس الله. الله يسهل عليكم الحاج، انا راني بلغتك. اسبق قدامي روح لدارك وخليني نروح ليها واش عندي. يعطيك الصحة الحاج. روح اقعد منا ولا دبر راسك. روح ليها نوري لها انايا. نقول لك حاجة والله غير كرهت امه انا خلاص. واش حنقولوا لبابا يا يما؟ واش حنقولوا له؟ واش حنقولوا له؟ هذيك اللي راني خايفة منها اليوم يعرسنا. يا ميمتي يا ميمتي راح كلش، راح كلش يما كلش. بقى والو يما العزيزة. سكتي سكتي عليا وجهها وجهها. عارم على سلامتك الحاج. يا طاطا يا طاطا والعالم دايرة البطاطا. واش راه راسي ضر فيا هذا ما ضر فيك راسك جايتني خبيجه رضعته كي الملائكة كان صغير كرعيه هكذا كرعيه الاعرج وكبرت وغاضني تفكرت المسكينة المهم الله يرحمها درتي وجبت لنا مصيبة للدار. يا العالم تقعدي غير تكركري عليه. وقد ايه هدالك العالم ربي يسترك؟ الحاج قد ايه الحاج؟ 7 ملايين الحاج. 7 مسح لي فمي يا الحاج. قولي والله مسبعه. خلاص 7 ملايين ومدرقتهم عليا انايا، زعما ديري التجارة يعني واش؟ وانت يا حنحونه قد ايه هدالك؟ درقي منها، درقي راسك في راس امك، دوك الروس راس امك مخموم على راس امك تلقوا. واش درتي انت معاه؟ انا شريت عليه شوية ذهب. الذهب هذاك عنده ذهب؟ عنده ذهب، انا جاب لي ذهب. ذهب مليح جديد. لا فوق باين سكك وراح. ايوا باين. قال ذهب قلنا ذهب. يا ودي بان magicien بعد شر يبان سحار. عندك الحق، هذه عندك الحق تقول يقرا علينا. والله يا هذو les magiciens كما يقولوا يسميوهم escrocs magiciens. يعني باش يلعب الاستعراضات ولا escroc magicien. إيه؟ نصاب ساحر نصاب. صح هذا هو. دوخنا اعرج واعوج وكان فيه ضربنا ضربه واحدة. حدا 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 واحد بنت واحد هذا الزينة. شوف البيبان هذو نهار كامل هما يديروا فيهم. شوفي بنتي، est-ce que كنتي هنا في الدار هذه؟ نعم. وكنتي فايقه وتدوري وشفتي كلش. على بالي بابا. وانت خي موالفه بنتي شاطرة وقفزه، كيفاش تخلي هذايا يعقب علينا وعندك الانترنت؟ قولي لي بنتي. صح بابا دوك نوريك عفسه بصح ما تخلعش. انا نتخلع. شوف عندي كلش. premier jour اللي جا انا توسوست له هذاك السيد، من اللي جا وانا نصور فيه، درت له كامل les vidéos بالدليل. حتى التكنولوجيا كلش. صحيتي فعلا. بهدلي بيه، انشريه للناس الكل، بهدلي بيه، قول لهم هم النصابين، هم اللي كذا وكذا، بهدليه وبهدليه، وصوري امك، صوري امك هكذا مليح، وقول لهم ها هو اللي يحب يبندر وحده والله يكون escroc، ها هي العجوز العالم، دبروا روسكم فيها، راهي تكركر فيها هذو الناس، هكذا باه كاع النصابين يجوا لعندك، كي النحل. صوري، ديري بنتي. درت مقبله بارطاجيت مع صحاباتي، ودوكا ندير story. ديري story باش يعودوا يحكموا فيا في الطريق، قول لهم يا ستار، قول لهم هاي اللي تجيب لنا المشاكل. ديري لهم وصوريهم وكلوا، قول لهم روحي ما تقوليهاش لا والو، نصاب يا نصاب، روحي. coucou، راكم تشوفوا فيا مع بابا، راني شوية زعفانه وشوفوا déjà وبحبانه بدا يروح. هذا من الغنى تاع التيك توك تاعك تباتي هاب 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 هاب، هذا هو. si. les lives parce que نحبهم. المهم ماشي هذا هو ال sujet تاعنا اليوم. جانا واحد l'escroc سرقنا، راني بزاف زعفانه، دارنا كيما راكم تشوفوها مليك راهم يبكيو، راهي تبكي دايرة بطاطا في راسها. هيا روحي. واليوم سرقنا واحد، دوك ندير لكم la photo تاعو منا باش ما تلقاوه برا. دينونسيوكش ما يسرق كاش واحد والله يخطفوا، هذو النصابين كثروا راهم كاين بزاف. صحيتي، بارك الله فيك بنتي. ندير لكم la photo، عيطوا لنا في ال numéro.